كاين بعض الانواع ديال الدجاج اللي البيض تاعهم صغير، وكاين بعض الانواع ديال الدجاج اللي البيض ديالهم ما مقبولش في السوق من حيث اللون ومن حيث الشكل ديالهم. كل واحد عنده شي نوع معين خدام به. كاين اللي خدام عنده الفقاسه، يعني كيبيع غير الفلوس، يعني ما لاقيش مشكل في النوع ديال البيض، في الشكل ديالو ولا الحجم ديالو. وانت غادي تشوف الحاجة اللي غتخدم ليك انت، واش انت كتدفع للسوق ولا كتدفع البيض مخصب للناس ولا كتبيع الفلوس. يعني غتشوف الحاجة اللي غتخدم ليك انت بالطريقة ديالك نتايا، بلا ما تشوف شي واحد عنده شي قطيع شي سلالة معينة وتهرب وتقول بغيت نخدم حتى انا بنفس الشكل، لان يقدر البلاصة فاش كاين انت ماشي فاش كاين هو، يعني المناخ مختلف. ثاني حاجة انك انت ما غاديش تخدم بديك الطريقة باش خدام داك السيد. انا خدمت بكذا سلالة، يعني اكثر من 15 سلالة، وكتحطهم في نفس البلاصة ونفس الماكلة وكنتعامل معاهم نفس المعاملة وما كيكونوش بنفس المناعة. كاين بعض السلالات اللي كدي ليا بزاف ديال الادوية باش تكون خدامه، وبعض السلالات اللي كنت كنخدم بهم بلا ادوية وخدامين مزيان. يعني غتشوف انت السلالة اللي غتخدم ليك انت في البلاصة فاش كاين انت وغتكون عارف تتعامل معاها.